مناجاه. يا رب، يا عظيم الرجاء، يا واسع العطاء، يا من أنت أرحم بنا من آبائنا وأمهاتنا، اغفر يا رب لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من ليس له إلا الرجاء. يا واسع النعم، يا دافع النقم، يا نور السماوات والأرض، ارض عنا واغفر لنا.